السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم ناصر من قناة بشنونز. Resident Evil Requiem بالنسبة لي هي أكثر لعبة فيها لور ثقيل وبطريقة سرد ناضجة وتحترم تصنيف وتوجه العمل. فالقصة لا تروى بشكل مباشر وسطحي على طبق من ذهب، بل تحترم عقلك وتكافئك على الاستكشاف بدلا من أنها تلقنك المعلومة وكل شيء بشكل صريح. وهذا يناقض عالم نفس عالم Resident Evil، حيث أنها مبنية على مؤامرات بيولوجية وسياسية. فالغموض والواقعية هي ركيزة أساسية في طرح قصة تصنف كرعب في المقام الأول. هذا المقطع ممكن يوريك مدى عمق عالمها ووزن اللور فيها، وأوعدكم أن بعد هذا المقطع راح تشوفون مشهد فيكتور اللي أمامكم بنظرة مختلفة. وإذا كنت تظن أن جريس قصتها اكتملت، فالنظرية اللي موجودة راح تفتح أبعاد ما توقعنا أنها موجودة من الأساس. شكرا لكم على دعمكم وكلامكم الطيب وعلى كل شيء تقدمونه. عموما ما نبطل عليكم أكثر من كذي، فبسم الله نبدأ. في أولى لحظات دار الرعاية شفنا جريس في أحد الأجنحة الخاصة تحت الملاحظة، لكن مع الترقب والحماس صعب أنك تفكر باللي صار لجريس بالضبط. لكن بمجرد ما أنك تشوف الدرب فبتقول أن على الأغلب اسحبوا دمها، لكن الحقيقة ممكن تكون شيء أعمق وتمهيد لتويست قدام. ولهذا السبب ما شفنا تفاصيل العملية وبدينا نلعب بشكل غامض. وهذا قرار ممتاز بحيث أنه يعزز من الرعب من المجهول، لأن الغموض والضبابية تدعم هالشيء، وخصوصا مع إتقانهم للأجواء وغيره. اللي صار لجريس هي عملية، وتفاصيلها الصادمة كانت موجودة أمامنا، والمعلومات حولها كانت موزعة بطريقة مدروسة واحترافية. عملية جريس كانت في القلب تحديدا، ولو تلاحظ الضمادات اللي عليها بتشوف مكان الدم مرتكز بالقلب، ومكان إجرائهم للعملية كانت موجودة أثناء الاستكشاف تحديدا في منشأة الأبحاث. السرير اللي أمامكم هو مكان إجراء عملية القلب، ولو تلاحظون بجانب السرير يمديك تشوف نفس النقالة اللي علقوا فيها جريس وانقلوها إلى الغرفة 203، وهذا يفسر تواجد تقرير دم جريس بجانب هذه الغرفة بالضبط. لكن الصادم بنفس الوقت هو صندوق الأعضاء الاصطناعية اللي موجود عند السرير، واللي ذكرك بلغز الأعضاء اللي حليته داخل دار الرعاية قبل وصولك للمنشأة. فالفكرة من هذا اللغز مو بس لأسلوب اللعب، بل قصصي عشان تكون ماخذ فكرة عن الفريق اللي كان خلف هذه العملية، واللي قودها الدكتور ريتشاردسون من طاقم فريق الأعضاء الاصطناعيين. على الأغلب هو اللي كتب التقرير اللي بتلاقيه عندك بالغرفة بعد العملية، وكان المسؤول عنها. ولو تقرأ الملاحظات بتنصدم إنهم كانوا يفحصون نبض قلب جريس بعد العملية، وبنفس الوقت سحبوا من دمها. المخرج خلانا نظن أن جريس غير طبيعية قبل الإصدار بطريقة التسويق وتقديم الشخصية في البداية، وخلانا نصدق على أنها طبيعية بعد الإصدار، لكن الحقيقة هي أنها غير طبيعية من البداية، وكل شيء كان قدامنا. جريس فعلا مختلفة، وفيكتور كان عارف هالشيء من حادثة رينوود. هذا يفسر لك المشهد الضبابي والغير مفهوم للبعض لما كان فيكتور يبحث عن الدكتور ريتشاردسون بمكتبه، وهذا بسبب أن الملاحظة اللي قريناها في غرفة 203 كان المفروض يوصلها ريتشاردسون لفيكتور جيديون، لكن فيكتور استغرب من التأخير وراح يبحث عنه بنفسه. في حادثة رينوود الثانية استدرج فيكتور وزينو جريس للتأكد على أنها نفس البنت من الحادثة الأولى، فكانوا يدرسون ردة فعلها تجاه المكان وصور إليسا. وهذا الاختبار اللي تعمد المخرج يوريك إياه، لكن كان في اختبار ثاني ما حد كان يدري عنه. لو تفكرون فيها، ما كان فيكتور يحتاج من الأساس إنه يحول الشرطي لزومبي ويخليه يهاجم البنت اللي المفروض كانوا يبحثون عنها لأكثر من 20 سنة، لكن في الحقيقة هذا كان الاختبار الثاني. كلنا نعرف وشفنا أن في حالة أنك انعضيت فراح تتحول في أقل من دقيقة، وهذا اللي كان يبي يتأكد منه فيكتور. خلى الزومبي يهاجم جريس ويعضها ويشوف إذا بتتحول أو لا، ولما جريس فعلا انعضت ما صار لها شيء. ولهذا السبب ابتسم فيكتور ورحب فيها وقال أنا الآن صرت أعرف أنك الشخص اللي أبحث عنه والشخص المميز والمختار. ونظرتي لهذيل المشهدين بعد ما ربطت الأحداث تغيرت بشكل جذري مرعب.
معرفة فيكتور بأنها آخر ما تبقت من إرث سبنسر تفسر لك ليش ما كانت في مطاردة لجريس في دار الرعاية، وليش قال لها جملة because my master made you who you are واللي جت بعد العملية. فعدم مطاردته لها كان من باب الاحترام لمعلمه أوزويل إي سبنسر. ممكن الحين تتساءل وتقولي شلون؟ وليش القلب تحديداً؟ وإن سبنسر قال إنها طبيعية، لكن حاب أقولك إن أي تساؤل مر عليك فله إجابة موجودة في اللعبة. في البداية سبنسر ما قال إنها طبيعية، بل قال إنها طبيعية بشكل مثالي، وهني يكمن الفرق. لو تلاحظون إن جريس ما كانت تتحول لما انعضت من الزومبي في رنوود، والمخرج تعمد يخليها تطيح بمسبح فيه تي فيروس متحور، وفوق هذا خلى الشخصية تقول إن الدم دخل بحلجها عن طريق تمثيل صوتي، فملاحظة نفس هذه صعب إنها تكون من فراغ. ونفس الشيء مع طعنة فيكتور في النهاية داخل بندورة تحديداً بعد إطلاق ألبس. زينو في أحداث اللعبة كان يحب يختبر مشاعر ونفسية الشخصية، فعلى سبيل المثال اختار فندق رنوود على أساس أنه يشوف ردة فعل جريس، وطبق نفس المبدأ مع ليون لما وصل لمركز الشرطة، وكأن اختبار وتحدي منه لهم لمواجهة الماضي. فماذا لو نفس المبدأ هذا تم تطبيقه في رودز هيل، بحيث أن جريس حطوها بنفس الجناح اللي كانت فيها بطفولتها؟ لأن لو نرجع للماضي شوي، وقت مقابلة إليسا لسبنسر كان في رسالة من باتريك خادم سبنسر على الشريط، وهذه الرسالة كانت لإبلاغ إليسا بوصية سبنسر، وهي أنها تعتني بجريس ابنته بالتبني. هذه الرسالة كانت بعد عدة سنوات من المقابلة على عكس ما الكل يظن، والدليل هو تعليق باتريك لما عرف عن نفسه وقال ربما لا تزالين تتذكريني، فهذا يدل على أن مرت فترة طويلة وسنوات منذ لقائهم الأول، وأيضا يدل على أن سبنسر قضى سنوات ووقت طويل مع جريس لتربيتها. لقائي للمخرج بعد دعوة منه كانت بسبب نظرية تخص ماضي جريس وعلى أنها يتيمة. بذاك الوقت قال لي معلومة جدا مهمة، وأشوف أن حان الوقت للإفصاح عنها. المعلومة هي أن جريس من مواليد 2001، وعمرها وقت أحداث ريكويم هو 25 عام، وهذا يعني أن مقابلة إليسا لسبنسر كانت في عام 2001. فبما أن باتريك ذكر في رسالته أن هذه وصية من سبنسر، فمعناه على الأقل أن هذه كانت بعد وفاته في عام 2006، يعني غالبا في 2007 أو 2008، بعد ما استقرت الأمور عند باتريك وقدر يتواصل مع إليسا بشكل آمن. معنى هالكلام أن إليسا تبنت جريس وهي بالسابع من عمرها، بنفس عمر إيميلي، ماري وكلوي، وأخذت جريس من دار الرعاية بذاك الوقت، وهذه صورة رسمية من ملفات اللعبة لجريس وهي بعمر ال7 سنوات. وبما أن تكلمنا عن رودز هيل، فخلونا نتكلم عن تاريخ وحقيقة هذا المكان قبل شراء فيكتور وذا كونكشن له. دار الرعاية في السابق كان ملك لسبنسر، وفي أكثر من دليل على هالشيء، وأكثرهم وضوحا هو ذكر أندرو من فريق الاستطلاع في الDSO أن رودز هيل لدار الرعاية كانت ملك وتدار بواسطة مؤسسة سبنسر. الشيء الثاني هو الولاعة اللي موجودة في المكان، وفيها تاريخ قديم وغالبا يرمز لتأسيس المكان، وكلنا نعرف أن الشخص اللي عايش في ذاك الوقت كان سبنسر، وشعار المكان أيضا يدعم هالشيء، لأن لو تشوفه بتلاقي اختصار المكان بشكل واضح، وهم الأحرف ROH واللي تعني رودز هيل، لكن إذا قريتها بطريقة مختلفة فراح تشوف كلمة مخفية واللي هي ألبس. فهذه رمزية وتجسيد مثالي لكيفية رؤية الناس للمكان من بعيد وحقيقته المظلمة في الخفاء. الدليل الأخير هو عند توجه لك منشأة الأبحاث بتلاقي صورة الأطفال من نفس المشروع ونوعية التجارب اللي كانوا في الميتم داخل راكون في فترة الثمانينات وبداية التسعينات. الفكرة هي أن هذه المنشأة كانت للحالات المتقدمة واللي تحتاج فحوصات ورعاية أكثر، ولهذا السبب في أجهزة وطاقم طبي كامل لهذا الموضوع، على عكس الميتم اللي كان الفحوصات الأولية. وهذا يفسر لك إطلالة دار الرعاية على مدينة راكون. وبما أن عرفنا حقيقة المكان، فخلونا نرجع لحقيقة جريس. لو تلاحظ أن الجناح اللي بدينا فيه جزئية دار الرعاية كانت المنطقة الوحيدة اللي تحسها فعلا خاصة ومميزة، وكأنه جناح مخصص لشخص واحد مهم، خصوصا لما تقارنه مع باقي الأجنحة والمناطق اللي كانت تعتمد على احتواء عدد كبير من المرضى أو الزوار في منطقة واحدة. وهذا يرجع لسبب أن هذا الجناح بالذات كان لجريس في نشأتها. لما تطلع من الغرفة 203 بتلاقي أن فيه لوحة إرشادية قديمة، وغالبا ترجع لنفس الفترة اللي كان فيها المبنى ملك لمؤسسة سبنسر. هذه اللوحة تشرح لك أساسيات العمل والخدمات وغيره، نفس المؤهلات المطلوبة ونوع الفحوصات اللي راح تتم وما يوفرها المبنى للموظفين. ولو تلاحظ أن التجارب كلها على الأطفال بجانب اختبار وفحص دوري للنظر،
بعد التجربة، وهذه واحدة من النقاط المهمة. أعتقد أن تجارب الأطفال في ريكويم انقسمت لقسمين، ولكن كلها تخدم نفس الرؤية الرئيسية لسبنسر، واللي هي نقل الذاكرة. النص الأول اعتمد على المخ كمنطقة مركزية لإجراء الفحوصات، لأن المخ يعتبر المخزن الرئيسي للذكريات، وهذا يفسر لك علامة العملية والتجارب على جبهة الأطفال في فلاش باك ميتم راكون. ولو تلاحظون كلهم عندهم نفس الأعراض الجانبية، فصاروا يتشابهون ويمتلكون نفس لون العين. أما النص الثاني فهو اعتمد على فرضية القلب كذاكرة خلوية، فالقلب كان المنطقة المركزية لإجراء الفحوصات، ونفس ما صار مع المخ، فكل اللي سوى عليهم التجارب تحصلهم يتشابهون مع بعض وعندهم نفس الأعراض الجانبية، واللي هم إيميلي، ماري، وكلوي، وغريس. لعل هذا هو سبب التشابه في الشكل والمظهر، والأهم الآثار الجانبية، لأن إيميلي أصبحت كثيفة وماري نفس الشيء قبل التحول، وحتى بعد ما تحولت ما تقدر تطلع إلا في الظلام كرمزية معبرة على العمى. أما كلوي، واللي بمجرد ما بدأت تظهر عليها بعض التغييرات على العين أنهوا حياتها، لأن باعتقادهم التجربة فشلت. ولما نجي لغريس فهي عندها ضعف نظر وتلبس نظارات، وهذا الشيء هو دليل صادم على أنها بيوم من الأيام فعلا جاه الأثر الجانبي وتعالجت منه، ولهذا السبب هي المميزة، وغالبا إيميلي تجي بعدها لأنها أخذت جرعة من ألبس واسترجعت بصرها، فأصبح لون عيون إيميلي مطابق للون عين غريس، اللي أصلا متطابق مع لون عين كلوي. فلما نجمع صورهم مع بعض فراح نشوف أن كل تجربة تمتلك نسخ متشابهة، وفكرة انقسام التجارب لقسمين، واحد يركز على المخ والثاني يركز على القلب، تصير واضحة بشكل مرعب، لأن كل شيء كان مدروس وقدامنا من البداية. هذا الشيء يخليك تفهم ليش المخرج بإعلان الكشف حط لقطة من عملية قلب غريس من ضمن الفلاش باك، على الرغم من أنه حدث راح يصير بالمستقبل. فالفكرة هي أن عملية ريتشاردسون وطاقمه تحت إدارة فيكتور هي متصلة بماضي غريس أكثر من مستقبلها. هذا يوضح لك سبب تعاطف زينو معاها في مركز الشرطة ومحاولة تشجيعها وإقناعها، لأنه كان متفهم ومر بنفس التجربة من قبل. وبنفس الوقت يخليك تفهم ليش زينو انصدم بحقيقة غريس في بندورا، على عكس فيكتور اللي كان عارف هالشيء فما انصدم وما صار له نفس اللي صار مع زينو. ما أبالغ لو قلت لكم أن نظرتي لبعض المشاهد وحتى الألغاز وعالم اللعبة عموما تغير بشكل جذري بعد هذا الاستنتاج. الشيء الأخير هي ذاكرة غريس، فلو هذه الأشياء كلها كانت موجودة وجزء من طفولتها فليش ما تتذكر؟ أعتقد أن غريس فاقدة لجزء من ذاكرتها، وبالذات اللي يتعلق بطفولتها. ولو تلاحظون أن المطورين تعمدوا عدم إعطائنا أي شيء يخص غريس قبل حادثة رنوود، وهذا الشيء متعمد لأن التطرق لماضي غريس راح يكشف الكثير، ولكن بالمقابل تم التلميح لموضوع ذاكرة غريس في مركز الشرطة تحديدا. فلو تتذكرون بمجرد ما شافت كلوي وحقيقتها وتعرفت على فكرة نقل الذاكرة جتها صدمة غير طبيعية، وطريقة إخراج المشهد وحتى المؤثرات كانت توحي بأنها في صراع داخلي وتحاول تتذكر شيء ممسوح أو مبرمج بطريقة ما تخليها تتذكر الماضي. غريس في الحقيقة هي مميزة، لكن مثل ما قال سبنسر طبيعية بشكل مثالي. فغريس هي تجسيد لحلم وغاية سبنسر، وهي المفتاح اللي كان يبحث عنه. فهي تتحمل التي فايروس المتحور وبنفس الوقت تحافظ على قدراتها العقلية. لعل هذا هو السبب الحقيقي وراء تسميتها لاسم غريس، واللي يحمل معنى النعمة، وهذا ما تعنيه غريس لسبنسر. أعتقد أن بدأوا يلمحون لهذا الشيء عن طريق الدبدوب اللي موجود في منزل غريس، واللي راح تهديه مستقبلا لإيميلي بعد ما تسترجع بصرها. ولعل هذا الدبدوب كان هدية من إليسا بعد ما تبنت غريس، وما راح استغرب لو كانت هدية من سبنسر من الأساس. وحتى لافتة الراهبة المحذوفة من اللعبة فممكن حذفوها بحكم عدم تواجد راهبات في عهد فيكتور، لكن إذا رجعنا لتأسيس المكان من الستينات فصعب تشوف كنيسة بدون راهبة أو شخص ديني مسؤول. حاليا مع نهاية الأحداث وصل فريق النخبة من ذا كونكشنز لاسترجاع هدف تم فقدانه مؤخرا، ولعل هذا الشيء ما يكون فقط زينو أو جرعة ألبس اللي خذاها فيكتور، بل ممكن تكون عينة من دم غريس اسحبوها من قلبها بشكل مباشر. لأن العملية اللي صارت في دار الرعاية ما كانت فقط عملية قلب، بل أيضا كان فيها سحب دم من خلال القلب، وهذا الدم كان موجود داخل عبوة تحمل اسم ألبس.
أعتقد أنها جت بطلب خاص من مجلس إدارة المنظمة، لأن الحقيبة اللي كانت فيها العينة سلمها فيكتور لزينو بعد تفجير المنشأة. ويمدينا نشوف زينو يحمل الحقيبة واللي فيها عينة من دم جريس وهو متجه لمركز الشرطة. وهذا ممكن يفسر لك ليش قالوا النخبة استرجاع الهدف بدلا من أخذه، لأنه كان شيء ملك لهم بحكم أنه كان مع زينو وفقد مع نهاية الأحداث، فلهذا السبب تم تسمية العملية بالاسترجاع. هذه التفاصيل والأسرار هي نموذج ممتاز على جودة الكتابة وأسلوب السرد الناضج والقصص العميقة اللي تحترم عقلية اللاعب. فبدلا من أنه يتم تلقينك المعلومات بشكل مباشر، فاللعبة تشجعك على الاستكشاف، وكل ما استكشفت راح تكتشف معلومات وأشياء تخص لور القصة. ولهذا السبب قصص ألعاب نفس سايلنت هيل 2 لا يزال الناس يتكلمون عنها ويقولون نظريات، وهذا مو بس لجودة قصتها بل أيضا لطريقة وأسلوب سردها الناضج، لأن الغموض والضبابية هي ركائز أساسية وداعمة بنفس الوقت في مجال الرعب. وأظن أن هذا اللي كان يقصده ناكانيشي بالرعب الاستكشافي، فالاستكشاف ما يقتصر فقط على البحث عن مخرج أو قطعة معينة لحل لغز أو حتى موارد، فالاستكشاف أيضا يدخل فيه اللور ويسرد بعض التفاصيل بشكل إبداعي. وهذه أحد الأسباب اللي خلتني أحب قصة ريكويم وأسلوب سردها اللي فعلا أخذ السلسلة لمستوى يليق فيها بالسرد والإخراج. وأعتقد أن هذا أفضل تلميح وبناء لتويست في السلسلة كاملة، تفاصيلها مكتوبة بعناية ومرتبة بشكل مدروس، ولم يسبق للسلسلة إنها تقدم هذا المستوى من العمق قصصيا. وللأمانة وبشكل عام ما كنت راح أطلع بهذا التحليل والاستنتاج إلا ولأن قصة اللعبة خلفها فريق يمتلك جودة كتابة عالية وفاهم بطريقة إلقاء قصص الرعب. فشكرا لكم على المتابعة، ولا تنسون تعطوني رأيكم بخصوص هذا التحليل تحت في التعليقات لأني جدا متحمس إني أقراها. وشكرا مرة ثانية من القلب على المتابعة وعلى الدعم وعلى كل شيء قاعدين تقدمونه. كان معاكم أخوكم ناصر من قناة بيشن وينجز، وشوفكم إن شاء الله في قادم الأيام.